في ناس كتير بتاخد الموضوع على صدرها وبتعمل ايه؟ انا هفتح بقى، بص احسن مكان مش عارف ايه، تجيب خاله بقى اللي جاي من الخليج، هات مليون جنيه بس يا خال، فاهم؟ واعمل ايه؟ ونفتح بقى مركز، فبعد سنه تلاقي ايه؟ قفل. ليه؟ لانه مش فاهم السوق. تمام. فبالتالي انت الفكره في ايه؟ انت عايز تفهم السوق اصلا اللي حواليك واللي انت فيه عشان ايه؟ قبل ما تشتغل. فبالتالي احنا زي ما بقول لحضرتك وكده، انا بوفر زي استشارات بعد الكورس. مش العلاقه بتاعتنا ما بتخلصش وقت الكورس فقط، لا، انت لو عايز تفتح مكان هتلاقيني في ظهرك. لا بص، هنخطط الاول، يعني هقعد معاك قاعده كده، انت عايز تعمل ايه ومعاك فلوس قد ايه وعايز الخطوات بتاعتك عامله ازاي. فسواء اقول لك جو اون، اقول لك لا استنى شويه ما تجمع فلوس اكتر، لا انت ممكن تبدا بالشكل الفلاني او تبدا بشكل جزئي في مكان معين، بعدين ايه؟ تطور من شغلك. طيب، ده شكل تاني لايه؟ السيرفيس ده فور فري، ده مش باخد عليه، يعني ده انا بعتبره حاجه تكميليه للكورس، مش هتاخد من وقت شويه بس مش مشكله، انا بساعدكم عشان ايه؟ هو ده دوري اصلا، ان انا اخلي كل حد في حضراتكم مكاني، صح؟ ان انت تعرف تشتغل وتثبت مكان وتعرف تشتغل بشكل كويس.